السلام عليكم طلابنا الأعزاء في كلية الطب المرحلة الأولى. سنة سعيدة عليكم إن شاء الله، وإن شاء الله موفقين في دراستكم. اليوم ويانا المحاضرة الأولى من منهج النظري للكيمياء الطبية للمرحلة الأولى. الكيمياء طبعا الكيمياء العضوية هي أول جزء من الكيمياء الطبية اللي راح ناخذه في الكورس الأول، وأيضا راح ناخذ الاناليتيكال كيمستري اللي هو الكيمياء التحليلية، وبعد ذلك راح ناخذ البايوكيمستري اللي هو الكيمياء الحياتية. بالنسبة للأورجانيك كيمستري اللي هي الكيمياء العضوية، راح نبدي اليوم أول محاضرة ومقدمة حول الأورجانيك كيمستري. So first, introduction about the organic chemistry. About the introduction, first we have to know what is the organic chemistry. What does it mean? Okay, so organic chemistry, the study of the compounds of carbon. يقول ما انه الاورجانيك كيمستري او الكيمياء العضويه هي عباره عن دراسه مركبات الكربون. انا راح اجي ادرس مركبات كربون متعدده. There are over 10 million organic compounds have been identified. يعني أكثر من 10 ملايين مركب عضوي موجود. طبعا يتم اكتشاف about 1000 new ones are discovered or synthesized and identified each day. يعني كل يوم قاعد يكتشفون بحوالي 1000 مركب عضوي جديد خلال كل يوم، وأيضا يصنعون مركبات ويعرفون مركبات. So first, it's important to understand because we will study about the compounds that have carbon. So first we have to know what is the carbon. So carbon is a small atom. A small atom. It forms single, double, and triple bonds. Actually, we have different kinds of bonds. For example, single bonds and double bonds and triple bonds. Carbon can make all these three kinds of bonds. عندنا ثلاث انواع من الاواصر. اول شيء آصرة احادية اللي هي single bond، والدبل بوند اللي هي آصرة ثنائية، والتربل بوند اللي هو آصرة ثلاثية. الكربون يستطيع ان يعمل ثلاث انواع من البوندز. هاي اول نقطة. Second, it is intermediate in electronegativity. معناتها هو يكون متوسط بالكهروسالبية. طبعا الكهروسالبية مالته هو 2.5 and it forms strong bonds with carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen and some metals. يعني هو يقدر يسوي أواصر قوية بين الكربون والكربون هيدروجين والكربون أكسجين والكربون نيتروجين، وأيضا بعض الميتالز أو المعادن الأخرى. بعد ما we got the carbons and understand why we study carbon. Second, we have to classify the carbon. Actually, we have four kinds of carbons. First, primary, secondary, tertiary, and quaternary. First, the primary. شنو هو البرايمري؟ برايمري كربون. البرايمري كربون يسمونه الكربون الأحادي، يعني اللي يكون فقط يرتبط بكربون وحده. شوف so primary it's C bonded to one other carbon. يعني هو الكربون اللي يرتبط بكربون واحد فقط، يعمل آصرة مع كربون واحد فقط. هذا يسمونه primary carbon. while secondary carbon اللي هو a C bonded to two other carbons. يعني هو الكربون اللي يرتبط بآصرتين كربون أخرى. وتشوفون طبعا بالمثال اللي بالأسفل تشوفون أكو 1 كربون اللي هو الأحادي، الكربون اللي يكون البرايمري مرتبط just its bond with one carbon, while السكندري
it's bonded to two carbons. بينما الترشري it's a carbon bonded to three other carbons. والquaternary it's a carbon bonded to four other carbons. فهذا هو kinds of the classification of carbons. بعد ما عرفنا ودرسنا الكربون ودرسنا انواع الكربون، راح نجي الى موضوع اخر اللي هو الهيدروكربون. الهيدروكربون من اسمه نقدر نقسم الكلمه الى جزئين، هيدرو وكربون. هيدرو معناته هيدروجين، والكربون معناته كربون. فمن نجي نعرف الهيدروكربون a compound composed only of carbon and hydrogen. فأي مركب هو يحتوي فقط على كربون وهيدروجين يسمى بالهيدروكربون. Hydrocarbon, it's a compound composed only of carbon and hydrogen. But the hydrocarbon, we can classify it to two kinds. The first one is saturated hydrocarbon and the second one is unsaturated hydrocarbon. اللي هو الهيدروكربون نقدر نقسم الهيدروكربون إلى جزئين أو إلى نوعين. النوع الأول اللي هو saturated hydrocarbon اللي هو الهيدروكربون المشبع، والنوع الآخر اللي هو unsaturated hydrocarbon اللي هو الهيدروكربون غير المشبع. بالنسبة للsaturated hydrocarbon it's a hydrocarbon containing only single bonds. saturated hydrocarbon اللي هو الهيدروكربون المشبع هو اللي يحتوي على فقط single bond، اللي يحتوي على آصرة مفردة فقط. المثال عليه هو الالكين. الالكين it's a saturated hydrocarbon whose carbons are arranged in an open chain. هنا يقول بأنه الالكين هو عبارة عن هيدروكربون مشبع وهو يترتب بشكل سلسلة طويلة. open chain معناتها سلسلة مفتوحة طويلة وليست سلسلة مغلقة، لأنه السلسلة المغلقة يسمونها cycle hydrocarbon. أيضا نقدر نسمي الألكين بالأليفاتيك hydrocarbon. هذه another name for alkane. بعدين بعد ما عرفنا saturated راح نعرف unsaturated hydrocarbon. unsaturated hydrocarbon contains one or more carbon double or triple bonds. unsaturated hydrocarbon يتميز بأنه عنده آصرة مزدوجة أو آصرة ثلاثية. إذن saturated is contain just single bond, while the unsaturated hydrocarbon is contain double bond or triple bonds. For example, for unsaturated hydrocarbon, we can see alkene, alkene, alkyne, or arene. For the first one is alkene اللي هو unsaturated hydrocarbon which contains a carbon double bond. فهنا نشوف بأنه alkene is contain just double bond, it doesn't contain triple bond. يعني هو فقط عنده آصرة مزدوجة وليس لديه آصرة مفردة. While alkyne it's unsaturated hydrocarbon who is containing a carbon triple bond. هذا الالكاين هو عبارة عن هيدروكربون غير مشبع ويحتوي فقط على آصرة ثلاثية. while بينما من نجي نتحدث عن الأرين اللي هو البنزين and its derivatives. يعني شنو معناته الأرين؟ الأرين هو البنزين ومشتقاته. طبعا أحيانا يسمى الأرين وأحيانا يسمى الأروماتيك compound. aromatic compound بنسميه aromatic compound that means it's the benzene and its derivatives. فهنا تشوفون الحلقة البنزين جوا بالأسفل هذه الحلقة المغلقة it's a benzene compound. We can see it's contain more than one double bond and it's cycle. يعني هو عبارة عن سلسلة مغلقة وأيضا تحتوي على
أواصر مزدوجة هي عبارة عن 3 أواصر بين كربون كربون. هذا المخطط we can see this figure or this diagram. This one it's explained the hydrocarbons. We can see hydrocarbons it's classified to 2 kinds. It's saturated hydrocarbon and the other one is unsaturated hydrocarbon. After that, the saturated hydrocarbon is contain alkane اللي هو طبعا هذا المخطط هو مأخوذ من كتاب، ولذلك تشوفون chapter 4 chapter 3 chapter 5 chapter 9. So that's mean this chapters from the book. فاحنا نشوف بأن الهيدروكربون يتقسم إلى هيدروكربون saturated و unsaturated اللي هو مشبع وغير مشبع. بعد ذلك saturated ينطيني الالكين اللي هو only carbon single bonds اللي اتفقنا بأنه يحتوي على فقط carbon single bond اللي هو أصلة مفردة، وتشوفون example for the alkane. After that, the unsaturated, it contains 3 kinds. It's alkene, alkyne, and arenes. For alkene, it's 1 or more carbon double bond. وتشوفون this is the example for alkene. بعد ذلك نجي نشوف الالكاين 1 or more carbon triple bonds, and we can see it contains 3 أو triple bonds يعني 3 bonds. It contains 3 bonds and the name of the 3 bonds is triple bond. بينما الأرين 1 or more benzene like rings. يعني هنا شو يقول بأنه الأرين هو عبارة عن حلقات بنزين أو أكثر من حلقة بنزين. فهنا تشوفون حلقة البنزين هي عبارة عن أرين، ومثل ما قلت لكم أحيانا تسمى بالأروماتيك كومباوند. بعد ما عرفنا الهيدروكربون و the classification of the hydrocarbon, we have to understand what is the functional group. Functional group بالعربي نسميه المجاميع الفعالة. Functional group is very important because when you got or when you know the functional group, we can know what is the compound. يعني what is the class of the compound, because we have different kinds or class for the hydrocarbon, but by know the functional group we can know what is the compound that we will study it. معناتها من نعرف الفانكشنال جروب اللي هو المجاميع الفعالة راح نقدر نعرف شنو هي المركب اللي أنا قاعد أشتغل عليه. ليش؟ لأنه عندي أكثر من كلاس أو أكثر من مجموعة بالنسبة للهيدروكربون. بواسطة المجاميع الفعالة نقدر نعرف هذا المركب تابع إلى أي مجموعة. فتعريف الفانكشنال جروب an atom or group of atoms within a molecule that shows a characteristics set of physical and chemical properties. بأنه يقول الفانكشنال جروب هو عبارة عن ذرة أو مجموعة من الذرات أو جروب من الذرات موجودة بالموليكول، موجودة بالجزيئة، اللي تنطيني الصفات المميزة بالنسبة أو للكيميكالز والفيزيكال بروبرتيز، الصفات الكيميائية والفيزيائية المميزة للمجموعة المحددة. فنجي نشوف الفانكشنال جروبس are important for 3 reasons. They are، شوف يقول الفانكشنال جروب هم مهمين إلى 3 أسباب. The functional group they will be important. Why? First, the units by which we divide organic compounds into classes. هاي النقطة اللي قلت لكم بيها، لأنه بواسطة المجاميع الفعالة والفانكشنال جروب نقدر نعرف الجزء أو الديفايد، التقسيم مال الكلاسز بالنسبة للأورجانيك كيمستري، لأنه كل كلاس عنده فانكشنال جروب خاص به، وراح ندرسه إن شاء الله بالسلايدات القادمة. The sides of characteristic
chemical reaction. أيضا بواسطة المجاميع الفعالة، لأن هي المجاميع الفعالة هي اللي راح تسوي لي التفاعلات الكيميائية. They do all the reactions, because if these functional group it's very unstable, so they will go out and the other functional group will enter to the compound. يعني هذين المجاميع الفعالة يكونن ذات فعالية عالية، وهن اللي راح يسوون التفاعلات الكيميائية، بحيث هن يطلعن ويجي مكانهن فد مجموعة أخرى ويتحول المركب من شكل إلى شكل آخر أو من كلاس إلى كلاس آخر. فبواسطتهن نقدر نعرف الكاركترستيك بالكيميكال رياكشن، المميزات بالتفاعل الكيميائي. The basis for naming organic compounds. النقطة الثالثة هو نعتمد على الفانكشنال جروب لتسمية المركبات. مثل ما قلت لكم بأنه كل مركب عنده functional group, so it has a specific name. لأن هو عنده functional group خاص به، إذا هو متابع إلى كلاس محدد، إذا هو عنده name its specific name. First of the classes alcohol. هنا راح اشرح لكم بعض الاكزامبل حول الفانكشنال جروب، وشلون سميت ليش استخدمت هذا الفانكشنال جروب، وشلون راح اميز من مجموعه الى مجموعه اخرى بواسطه الفانكشنال جروب. فمن نجي الى alcohol a compound that contain an OH hydroxyl group bonded to a tetrahedral carbon. تشوفون بانه يقول بانه الكحول هو مركب يحتوي على OH جروب اللي هو يسمونه الهيدروكسيل جروب. فتشوفون بالمثال خلي لكم دائره حول ال OH، فاذا جيت شفت OH that means it's alcohol. That means it is alcohol. So how can I know the compound it's alcohol or not alcohol? It's by the functional group, and the functional group for the alcohol is OH. This is the first example, and we can go to the another example. It's carbonyl group. Carbonyl group اللي هو مجموعة الكربونيل. الكربونيل group it's C double bond O. C aspartame O. This carbonyl group it's contain two kinds or two classes. It's aldehydes and the ketones. بالنسبة للالdehydes you can see C double bond O. الالدهايد ده تشوفونه بانه حاط لكم الدائره حول السي دبل بوند او، وايضا الكيتون ايضا بسي دبل بوند او. المختلف بين the group of aldehyde and the class of ketone تنتبهون على اليسار it's the same CH3 but if you see on the right الى اليمين راح تشوفون بانه الالدهايد عنده H بينما الكيتون عنده CH3. That means it's different from the aldehyde and ketone, but the functional group is the same. يعني الفانكشنال جروب مالتهم هو نفسه، لكن التغير قاعد يصير بالمجموعة اللي بصف الفانكشنال جروب. So it will classify to aldehyde and ketone. الأخير example حول الفانكشنال جروب اللي هو الكربوكسيل جروب. الكربوكسيل جروب او يسمونه الكربوكسيليك اسيد. الكربوكسيليك اسيد الفانكشنال جروب مالته سي دبل بوند او او اتش، او يرمزوا له سي او او اتش، او يرمزوا له سي او 2 اتش. اذا تشوفون هذه الدوائر جوا، اذا واحد من عندهم شفته that means it's a carboxyl group او يسمونه الكربوكسيليك اسيد. فهنا تنتبهون بانه اي واحد من ذني الثلاثه تشوفه معناته هو عباره عن كربوكسيليك اسيد C double bond OOH or COOH or CO2H. بعد ما عرفنا الفانكشنال جروب، هذا الجدول هو عباره عن all the functional group for the compounds in organic chemistry. هنا راح اشرح لكم فقط، ما راح اشرح alkene والكين والكين. Why? Because actually I will explain these in this lecture, so we will not speak about them in the table. فنشوف أول example
هو ال CH3PR اللي هو مثل البرومايد. طبعا الاسم مالته هو الكايل الحليد، والفانكشنال جروب مالته X اللي هو عبارة عن الإكس هو عبارة عن كلور أو بروم أو اليود. بعد ذلك نشوف OH اللي هو إيثانول، CH3CH2OH إيثانول، وهذا هو الكحولز. الالكحولز الفانكشنال جروب مالته هو OH. ايضا بعد ذلك نشوف الدايميثيل ايثر. It's the ether, actually it's ether, and the functional group is OR. For the next one it's CH3C double bond OH. It's ethanol اللي هو aldehyde, and the functional group مثل ما قلت لكم قبل شوية هو مجموعات الكربون. بعد ذلك اللي هو الكيتون اللي انطيتكم ايضا مثال عليه اللي هو CH3C double bond O CH3 اللي هو البروبانون او يسمونه ايضا الاسيتون. هذا المجموعه الفعاله مالته او الفانكشنال جروب مالته هو الكربون. بعد ذلك نشوف الايثانويك اسيد اللي هو CH3C double bond O OH. الفانكشنال جروب of this one is C double bond O OH اللي شرحته قبل السلايد السابق، وقلت لكم هذا هو الكربوكسيليك اسيد. بعد ذلك نشوف الميثيل ايثانويت. methyl ethanoate is CH3C double bond O or CH3. هذا it's ester, and the ester the functional group of ester is C double bond O or R. R mean CH3, C2H5, C3H7 or other kinds of the alkyl. ايضا المجموعه الاخيره اللي هي الامينز اللي هي اثيل امين. المجموعه الفانكشنال جروب فور امين اتس NH2. هذا هو الفانكشنال جروب مالته. بعد ما عرفنا الفانكشنال جروب وعرفنا بانه each class of the organic chemistry has a specific functional group, so by knowing the functional group we can know what is the compound for the organic chemistry, or what is the class of the compound in the organic chemistry. بعد ما عرفنا الفانكشنال جروب وعرفنا بانه انواع الفانكشنال جروب، راح اشرح لكم الالكين والالكين والالكاين. هي عباره عن مقدمه. المحاضره الجايه ان شاء الله راح انطي هنا تفاصيل بسيطه جدا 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 عن الالكين والالكين والالكاين، لكن بالمحاضرات الجايه ان شاء الله من راح نشرح لكم الالكحول، aldehydes, ketones and other kind of class. راح نتحدث لكم عن الاستخدامات الطبيه لهذه المركبات الكيميائيه، وايضا راح نتحدث عن لانه انتم الكيمياء مالتكم تسمى بالميديكال كيمستري او الكيمياء الطبيه، ولذلك راح نتجه باتجاه الاستخدامات الطبيه اكثر مما نتجه باتجاه الكيميكالز او الكيمياء. فنجي نشوف الالكين. شنو هو الالكين؟ الالكين قلنا هو عباره عن مركب كيميائي يحتوي على كربون سنجل بوند اللي هو قلنا آصرة مفردة عنده. فنشوف alkenes alkane have the general formula CnH2n+2. هذا الجنرال فورمولا يعني اذا الكربون مثلا 2 الهيدروجين 2 في n يعني 2 في 2 4 زائد 2 6، اذا لازم تصير C2H6. هذا المركب مالتي وهكذا. هذا نقدر نستخدم الجنرال فورمولا حتى نعرف ايش قد عنده كربون وايش قد عنده هيدروجين. Names of unbranched alkanes with 1 to 20 carbon atoms. هنا طبعا التسمية موجودة تشوفون على التيبل اللي على اليمين. هذا التيبل على اليمين هو عبارة عن النيم والموليكولار فورمولا. فتشوفون ميثين CH4، الايثين كربون 2، والبروبين كربون 3، والبيوتين كربون 4، وهكذا تستمر بالنمبر اوف كربونز. بينما تشوفون بالجدول اللي على اليسار من يجي الكربون 1 فنسميه ميث، من يجي الكربون 2 نسميه اف، من يجي الكربون 3 اتس بروب، من يجي الكربون 4 اتس بيوت، من يجي الكربون 5 اتس بنت، وهكذا وهكذا.
اذا هنا النمبرز اوف كربون ويا الاسم اللي راح يجي في التسميه بالنسبه للمركبات العضويه. فاذا كان كربون 1 ايش قد، واذا كربون 2 شنو اسمه، و3 و4 و5 الى 20. لكن انتم المطلوب من عندكم تحفظون مجرد 10 اسماء بالنسبه مركبات الكربون. فتسمون الميث والاف بروب والبيوت والبنت والهيكس والهبت والاوكت والنون والديك. هذني العشرة تحفظوهن لانه التسمية مالتهن مطلوبة منكم. بعد ذلك نجي الى السفكس. السفكس اللي هو الاسم، يعني هذا نقول الاي ان اي اللي هو يجي بالاخير. السفكس والبريفكس. البريفكس بريفكس اللي هو بالبدايه راح يحط لكم النمبر اوف كربون، بينما السفكس اللي هو بالنهايه راح يخلي لكم الاضافات الاساسيه. فبالنسبه للالكين ينتهي التسميه مالته بالاي ان اي، ينتهي التسميه مالته بالاي ان اي. فالمركبات من تشوفه اي ان اي اذا هو عباره عن مركب الكين. بعد ذلك نجي بعد ما خلصنا الالكين نجي الى مركبات الالكين. الكينز have the general formula CnH2n، وشرحت لكم مثل ما شرحت لكم بالنسبه للالكين. الجنرال فورمولا تستخدمون نفس الفكره بالجنرال فورمولا بالنسبه للالكين. بعد ذلك نجي لل contains one or more carbons double bond. هنا بانه هذا المركب يحتوي على آصة مزدوجة مثل ما تشوفون في المثال اللي على اليمين اللي هو الايثين. راح هذا يحتوي على double bond اللي هي آصة مزدوجة. The functional group of alkene is carbon carbon double bond. شنو الفانكشنال جروب مالته هذا؟ عرفنا الفانكشنال جروب مال بقية المركبات. زين الالكين شنو الفانكشنال جروب مالته؟ هو الدبل بوند اللي هي سي آصرة مزدوجة سي، هذا يسمونه كربون كربون دبل بوند، هو الآصرة المزدوجة. الايوباك نومنكلتشر، هذا اللي هي تسمية المركبات العضوية حسب نظام الايوباك. الايوباك هي منظمة أساسية معنية بتسمية المركبات الكيميائية. فهذا تسمية الايوباك هي التسمية العلمية اللي تستخدمها كل دول العالم في تسمية المركبات العضوية. فمن يجي نشوف use the infix en. الانفكس اللي هو يكون بالوسط، الاسم بالوسط لانه يحتوي على أصرة مزدوجة، اذا هو الاضافة مالته تكون en. طبعا قلنا بانه بالبدايه اكتب النمبر اوف كربون بالنسبه للمركب، يعني عدد ذرات الكربون اللي موجوده بالمركب اكتبها. بعد ذلك اخلي اي ان اذا الآصرة مزدوجه، والعفو اذا آصرة مفرده اي ان، واي ان اذا آصرة مزدوجه. وبعدين هسه ناخذ الآصرة الثلاثيه نخلي واي ان. اذا use the infix en to show the presence of a carbon double bond. فمن بسبب الآصرة المزدوجة إذا راح أخلي إيه. Number the parent chain to give the first carbon of the double bond the lower number. نبدي نسمي السلسلة التشين سلسلة الكربون. طبعا نختار أطول سلسلة كربونية، ذرة الكربون اللي تحتوي على آصرة مزدوجة راح تاخذ أصغر رقم بالنسبة للأرقام اللي رقمنا بها ذرات الكربون. دائما ذرة الكربون اللي تحتوي على آصرة مزدوجة أو آصرة ثلاثية راح تسمى بأصغر الأسماء، العفو راح ترقم بأصغر الأرقام. بعد follow the IUPAC rules for numbering and naming the substitution. عفوا the substituents. هنا معناه يقول بأنه استخدم نظام الأيوباك لترقيم وتسمية الإضافات. بعد ذلك نجي إلى الألكين. الألكين اللي هو عرفنا الألكين، عرفنا الألكين، وهسه الألكين اللي هو يحتوي الألكين have the general formula، نعطيني general formula هو CN
H2N-2. هذا الالكين هو contains one or more carbon triple bond. هذا راح يحتوي على triple bond وليس double bond. بعد ذلك the functional group of alkyne is carbon triple bond. راح يحتوي مثل ما قلنا الفانكشنال جروب مالته اللي هو مثل ما عرفنا الفانكشنال جروب مال الالكين هو الدبل بوند الاصل المزدوجه، بينما الفانكشنال جروب مال الالكاين هو التربل بوند اللي هو الاصل الثلاثيه اللي هي كربون اصل ثلاثي. بالنسبه للايوباك nomenclature اللي هي تسميه نظام الايوباك، ايضا نفس الشيء مثل ما شرحت لكم سابقا بالالكين، بانه اذا عندي اصله مزدوجه خليت اي هنا، اذا عندي اصله ثلاثيه راح اخلي YNE to show the presence of carbon triple bond. يعني اذا اصله ثلاثيه لازم اخلي YNE. بعد ذلك اسوي number the parent chain to give the first carbon of the triple bond the lower number. هنا نفس الفكره بانه دائما ذره الكربون اللي تحتوي على اصله ثلاثيه راح تاخذ اصغر الارقام. And follow the IUPAC rules for numbering and naming the substituents. معناتها نرقم ونسمي الاضافات حسب نظام الايوباك. هنا راح اجي على الايوباك جنرال سيستم، راح اشرح لكم نظام الايوباك بصوره سريعه حول كل المركبات العضويه. شوف الايوباك ببريفكس وبانفكس وبسفكس. طبعا انا مرتبهن حسب الترتيب، فتشوفون البريفكس اللي هو بالبدايه يجي، والانفكس اللي هو بالنص يجي، والسفكس اللي هو بالنهايه يجي. فالبريفكس شنو يمثل؟ البريفكس يمثل لي النمبر مال الكربون، عدد ذرات الكربون. شوف prefix tells the number of carbon atoms in the parent. معناتها نشوف السلسله الكربونيه قد تحتوي على ذرات كربون، اذا واحد شنو اسمه، واذا اثنين شنو اسمه، واذا ثلاثه شنو اسمه، واذا اربعه شنو اسمه. نكتب اول شيء النيم for the number اللي يمثل لي النمبر اوف كربونز. بعد ذلك نجي الى الانفكس. الانفكس tell the nature of the carbon bonds. يعني شنو؟ يقول لي هل الاصله مفرده؟ شو اخلي له اذا الاصله مفرده؟ طبعا تشوفون الجدول اللي على اليسار اللي جوا all single bonds شطي AN. هذا الانفكس لانه اذا هو يحتوي على single bond اللي هي اصله مفرده اخلي له AN، بينما اذا يحتوي على اصله مزدوجه في الانفكس مالته EN، بينما اذا يحتوي على اصله ثلاثيه اللي هي triple bonds راح نسمي الانفكس مالته YN. هذه الواي ان، هاي بالنسبه للانفكس. بالنسبه للسفكس tells the class of compound. مو قلنا بانه عندنا اكثر من كلاس بالنسبه للاورجانيك chemistry، so I have to understand and I have to know what is the class by the name. So for each class it has a specific suffix. يعني عند يعني كل كلاس عنده specific suffix نقدر نسولف عليه. فمن نجي للهيدروكربون السفكس مالته E، بينما من نجي للالكحول السفكس مالته OL، بينما من نجي للالدهايد السفكس مالته AL، من نجي للكيتون it's ONE، ومن نجي الى الكربوكسيليك اسيد راح نشوفه اويك اسيد. فاذا اول شيء نخلي البريفكس اللي هو النمبر مال الكربون، بعدين نجي الى الانفكس اللي هو يقول لي بانه هل المركب يحتوي على اصله مفرده ام اصله ثنائيه ام اصله ثلاثيه، وهذا تشوفونه بالجدول اللي على اليسار. وبعد ذلك السفكس اللي هو يعطيني الكلاس مال الكومباوندز اللي هذا نشوفه بالجدول اللي على اليمين الى الاسفل. هذا يعطيني الكلاسيفيكيشن مال الكلاسز اوف كومباوند، كحول لو aldehyde or ketones or carboxylic acid or other kind of classes. بعد ما عرفنا راح نجي نعطي أمثلة بسيطة وننهي المحاضرة. فتشوفون نجي للمركب نشوف يحتوي على 3 ذرات كربون. شوف 1 2 3، إذن يحتوي على 3 ذرات كربون. بما أنه يحتوي على 3 ذرات كربون فإذن اسمه هو بروب ميث إيث بروب اللي هو اسم ال3 ذرات كربون.
بما أنه يحتوي على آصرة مزدوجة so I will add En تمثل لي present the double bond. بعد ذلك because it's a hydrocarbon so I will add E so the name it will be propane. بعد ذلك نجي إلى CH3CH2OH. First it has just 2 carbons يحتوي على 2 ذرتين كربون ولذلك هو E. أيضا ما عنده أي آصرة مزدوجة أو ثلاثية إذا آصرته مفردة ولذلك خليت أي N اللي هو تمثل الآصرة المفردة. وبما أنه هو يحتوي على OH إذا هو من جماعة alcohol ولذلك ضفت له OL وبذلك راح يكون الاسم مالته إيثانول. بعد ذلك راح أجي إلى المركب الثالث. المركب الثالث يحتوي على 1 2 3 4 ذرات كربون. فبما أنه هو يحتوي على 4 ذرات كربون فالاسم مالته راح يكون بيوت هو اسم 4 ذرات الكربون. وبما أنه هو يحتوي على آصرة مفردة ما بي آصرة مزدوجة. ليش؟ لأن أنت راح واحد طالب شو يقول لي زين مو هذا اكو هنايا دبل بوند مو آصرة مزدوجة مو هذا فانكشنال جروب. هذا راح نسميناه الفانكشنال جروب إذا تتذكرون قلنا هذا هو الفانكشنال جروب. طبعا عفوا اكو خطأ صاير بالترتيب. الشكل للثالث هو للرابع وللرابع هو للثالث. الثالث هو الدهايد والرابع هو كيتون بالاشكال. بالنسبه لترتيب الاشكال المركبات العضويه الثالث هو الدهايد ولذلك هو لازم يصير على الرابع والرابع الشكل الرابع هو كيتون ولازم يصير الى التسميه الثالثه. فنشوف ان طبعا اثنيناتهم يحتوي على 4 ذرات الكربون فخليت 4 ذرات كربون اللي هو بيوت. بعدين بما انه يحتوون على آصرة مفردة اذا خليت AN. واما المجموعة الفعالة مالته فهو دبل بوند O. اذا بصفه H الدهايد وكتبت له AL. اما اذا دبل بوند وبصفه CH3 او R معناته هو كيتون وضفت له ONE. بعد ذلك نجي الى هذا المركب اللي هو الخامس. المركب الخامس نحسب على ذرات الكربون 1 2 3 4 5 ذرات كربون اذا هو بنت. بما انه هو يحتوي على آصرة مفردة اذا يضيف له AN. وبما انه هو يحتوي على دبل بوند C دبل بوند OH اذا هو كاربوكسيليك اسيد والاضافه مالته اويك اسيد. هنا السايكلو هو يحتوي على 6 ذرات كربون وبما انه هو حلقي فراح اسميه سايكلو هيكس. سايكلو معناتها حلقي وهيكس هي عدد ذرات الكربون اللي هي 6. بما انه يحتوي على آصرة مفردة اذا هو آن. وبما انه هو BOH اذا هو الكحول ولذلك ضفت له OL فصار سايكلو هيكسانول. بعد ذلك نشوف مركب يحتوي على ذرتين كربون ولذلك هو إيث. بما انه يحتوي على 3 اواصر اذا هو اين. وبما انه هو من جماعة الهيدروكربون فضفت له اي فصار ايثاين. بعد ذلك نجي نشوف بانه هذا المركب يحتوي على ذرتين كربون فسميناه ايث. بما انه آصرته مفردة اذا خليت له ان. وبما انه يحتوي NH2 الفانكشنال جروب مال امين فضفت له التسمية بالنسبة للامين اللي هي امين فصار ايثان امين. الى هنا تنتهي محاضرتنا. ان شاء الله استفادتوا من عندها. محاضرة مهمة جدا لانه تعتبر من اساسيات الكيمياء العضوية اللي راح تستفادون منها وراح تطبقوها بالمحاضرات النظرية القادمة ان شاء الله. شكرا جزيلا لاستماعكم. نلتقيكم ان شاء الله بالمحاضرة الجاية من الكيمياء العضوية بالنسبة للصف الأول كلية الطب جامعة سينا. الكيمياء الطب. مع السلامة.